أي نوع من الأولاد أنت؟ وشو هي الألعاب اللي بتحبها؟ الهروب والملاحقة وخطف الرجال كمان. أنا خايفة يا ميسون. أنت ما لازم تصيري أم، أنت كتير مريضة. سيرين خانم كانت أول وآخر إنسانة خطفتها وحجزتها، مو هيك؟ ما في غيرها. بالأول بيسان، وبعدين سيرين، بعدين أبي وأم سيرين. القوانين والعيلة ما بتحمل إنسان بنوب. مين بيحمي لك؟ يلي من أمثالي. رجل العصا يعرض الآن. فيو، شوف الفرق.